السلام عليكم فراشاتي، صباح النور والفل والورد والياسمين. صباحكم بربحكم والف ورده في مراحكم. كي راكم دايرين يا الزينات؟ كي راكم مع الصحة؟ ان شاء الله قاعد تكونوا بخير وهانيين وفرحانين ومستكين، ويلقاكم la vidéo تاعي في اتم الصحة والعافية. وانتي يا ميمتي واختي وصاحبتي ما تنسيليش هذيك فتاة ال j'aime، باذن الله تزهالك الايام. يلا نبدو la vidéo تاعنا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نهار تاع الزقزيق، اليوم نهار شباب البنات خياتي، غير تاع طاقة ايجابية وتاع حداقه كيما قال لك المغربي. شوفوا البنات، صبحنا مع النظافة، النظافة من الايمان والوسخ من الشيطان. اصبح نهار ربيعي ما شاء الله تبارك الرحمن. وشوفوا الماء كيكون قوي، شوفوا كتحسوا بالطاقة الايجابية البنات خياتي. روتيني تاع نهار اليوم روتين تحفيزي فيه الحداقه وفيه الطاقة الايجابية البنات. وانتم قولوا لي كي راكم دايرين، كي راكم مع هاد الحمى البنات. والله لا تحسب صيف ما شاء الله تبارك الرحمن. راني نحكها هنايا في الدوش تاعي البنات كيما راكم تشوفوا. غسلت السباله تاعي البنات، نغسل لافابو تاعي غاية الغاية. شوفوا كي رجعته يشعل شعيل. وهنايا جبت ال journal البنات خواتاتي اللي ما يخطينيش، والله ما يخطيني. شوفوا شريت كاع ال produits تاع الزاج، بصح ماشي كيما ال journal. ال journal ما نحكي لكمش البنات. ايوا هنايا تاني جبت هاد الكتانه، مسحتها غسلتها، سمحولي غسلتها غاية الغاية البنات. وغادي نشف بها هذيك السباله تاعي باش ما يقعدوش فيها les traces، ونشف لافابو تاعي كيما راكم تشوفوا، ونفوت عليه كاع الشيلات كيما راكم تشوفوا البنات خواتاتي. شوفوا هو نقي ما شاء الله، بصح نبغي نفوت عليه. راكم عارفين يغسلوا يديهم بالصابون ويقعدوا يتوشوا. كنت راه الدراري الصغار عندي الاء شوية والسومه تاني معاها داك يشوفوني ويسمعوني البنات. ونشفتها هنايا غاية الغاية كيما راكم تشوفوا خياتي. ودوك نحط الشمعة تاعي البنات ونحك الارض. درت الاومو، درت الجافيل، الكريزيل ما عنديش خواتاتي حتى نخرج نشري. وعمرت هذوك الجيريكات تاع 5 يطرو كيما راكم تشوفوا نسحقاهم البنات. وحكيت حاشاكم وحاشا قدركم التواليت كيما راكم تشوفوا، رديته يشعل شعيل البنات خواتاتي كيما راكم تشوفوا. عاد غير راني بيد البنات، غادي كي نحط التليفون نعطيه واحد الحكة كيما قال لك الواحد اسطورية الشيرات خواتاتي. وهنايا بعد ما غسلت الدوش تاعي وكملته، روحت للطاقة البنات كيما راكم تشوفوا، وخرت ليزار واحد النسمه كيما قلت لكم ما شاء الله تبارك الرحمن. ودروك نسقي الغرس تاعي. هذوك يومين اللي قعدتهم في وهر البنات كي شغل يبسولي مساكين هذا النبات. ايوا هنايا سقيته وراه تاقبينه لي بزاف من تحت قاعد يسيل الشيرات. وهنايا تاني بغيت نسقي هاد الجهة اللي منا البوقه الزاوج. وهنا كراميل كالعادة والعوايد، وين نروح تتبعني. وهنا دوك نقيس المقاح في الطاقة باش نقلع هذاك التراب، دوك نحكها غاية الغاية البنات. ونروح للكوزينه تاعي. شوفوا كي صبحت الشيرات، شوفوا البنات كي راها دايرة مواعين القهوة. ولدي في الليل بات مش عارف كاع كان يقلي الشيرات كيما راكم تشوفوا البنات. لافابو تاعي هنايا عمرته، دوك ندير له الايزيس الرغاوي، النهار تاع رغاوي كيما قلت لكم والزقزيق. شوفوا البنات خياتي درت له الايزيس ودوك الرغوي غاية الغاية. وانتم قولوا لي البنات كي راكم دايرين خواتاتي، توحشتوني ما توحشتونيش؟ انا نقول لكم منا كاع المشتركات تاوعي القدم نبغيكم ونموت عليكم، وانتم حمان كتافي. والمشتركات الجدد تاني نبغيكم خياتي، ونورتوني وشرفتوني. ونقول لي وصلت معنا هنا في la vidéo مازال ما درت لنا اشتراك في القناة، نقول لك حبيبتي ديري لنا اشتراك وفعلي الجرس باش يوصلك كل جديد، باش الفيديو تاختك ام ليليا يجيك في cortège، يجيكي زغرت باش تكبر لمتنا وتكبر عائلتنا باذن الرحمن. شوفوا البنات والله لمين يكون المقاوي تكون الرغوه النقاوه الشيرات تحسي حبيبتي واختي تقلعي كاع هذيك الطاقة السلبية اللي تكون فيك. وهنايا بديت بالكيسان كيما كنتم تشوفوا، نحب لهم غاية الغاية. دوك نحط تما في لافابو، راني حاله السباله كيما راكم تشوفوا، دوك تعمر ونشلوهم ونديرهم في سله يقطروا عاد نبلاصيهم. شفتوا ديك السلة وراني دايرتها، راني دايرة فوقها شيرات خواتاتي بنك، ودايره فدا فوقها السلة، ودايره واحد السنيوه البنات نقطر تما المواعين غاية الغاية. وكي نقطرهم نبلاصيهم ونعاود. ونعاود نغسل هذيك السنيوه وهذيك السلة ونخليها. الشيرات وشوفوا الماء ما شاء الله ما شاء الله. داك نشري كاع معيناتي كيما راكم تشوفوا البنات خياتي، ونحبل الحيط هذا اللي ورا السباله كيما تعرفوا. احنايا نساء اللي نخدموه نعاودوه كل يوم كيف كيف، بصح كل يوم اللي قنقوا شيرات باش ما تراكمش علينا هذيك زعما كلشي نقا. شوفوا راكم تشوفوا بعينيكم البنات خواتاتي شايله، نبغي النقاوه، ما نبغيش هذوك les traces، ما نبغيش هذوك كي شغل هكا حاجة ما نبغيهاش البنات خياتي. شكون كيفي؟ دوك حبلت الحيط ونحبل السباله تاعي غاية الغاية، ونشفهم الشيرات، نشللهم ونشفهم مع خواتاتي وحباباتي وكاع اللي نبغيكم فراشاتي ونموت عليكم. شوفوا البنات راكم عارفين هذا الفصل فصل قصير الشيرات خواتاتي. انا انخلعت كي قالوا لي غادي يقروا غير 20 يوم ولا 25 يوم، وقيل لحد يبدو الفروض البنات. والله الله يقدرنا والله ينجح وليداتنا ووليدات جميع المسلمين والمسلمات. وهنايا جبت البيدو تاعي ودرت فيه الجفافه والجافيل كالعادة والعواد اللي ما يخطينيش، الكريزيل ما عنديش تنخرج نشري. ومن هذا الصالون غلفته هكا بهاد الطلامط الشيرات، راكم عارفين الدراري الياوخت ما نحكي لكمش. وديك الطابله تاني درتها تما ورفت هذاك كلشي كي شغل الشيرات لمته الشيرات خياتي. وداك نفرع الماء، دوك كاع الماء نفرعه ونحك له داره الشيرات، راه يلعب لي بالتروتينات، مشي يلعب لي في الدار، يجي بها من برا الشيرات و les traces يجي داخل بها directement. ويقعدوا راكم عارفين ال dalle de sol يشد هذوك les traces، مالي يقعدوا موري لقلها الحك. والله قلت له تعاود دير لي هذوك les traces، كنت غير نحلف فيه، كنت نقي ونحلف في الشيرات خياتي. ايا وكي حبلتها ورغويتها جبتها بال frottoir كيما كنتم تشوفوا البنات. وهنايا تاني غادي نشفها مع خواتاتي. الله يزين ايامكم. وواحد النسمه كي راني حاله الثاقه، وواحد النسمه راها تدخل لا الشيرات الشيرات والبنات. والله لا هذا الربيع ما شاء الله تبارك الرحمن، جا شباب جا شباب، الجزائر جات شابه هاد الخطرة بهذا الربيع البنات راها تبان خضرة. الله يخضر ايامنا. même انا الصورة المصغرة رديتها خضرة الشيرات، ها هي تروتينات قلت لها تعاود وتعاود، كنت غير نحلف ونعاود الشيرات. وهنايا بعد ما نقيت لها كاع البيت تاعه كيما راكم تشوفوا البنات، رديتها ما شاء الله تبارك الرحمن. روحت لداري تاني، شوفوا بغيت نوريكم هنا تاني سيقتها ونقيتها. شوفوا البنات كي رديتها هنا، آلاء راه عاد راكده البنات، شوفوا تشوفوا فيها وجوهكم البنات خياتي. رديتها تشعل شعيل، والله من زينها النقال وكان يبقى بصح ما يبقاش البنات. شوفوا ال hall تاعي تاني كيفاش نقيته، شوفوا الكوزينة والله العظيم رانا نضلوا واقفين. الله يقدرنا ويقدر جميع كاع الامهات البنات خياتي. والله لكل يوم كيف كيف، وتعرفوني نبغيكم وبغيت نوريكم لامبولات اللي شريتهم البنات. قولي لي كي جاو واعطوني رايكم، تعرفوني نبغيكم وندس عليكم لا صغيرة ولا كبيرة. هنا شريت اشكال مختلفة، النجمة، ال carreau، هذيك البوله الشيرات، وانتم خلوا لي في les commentaires كيما عودتوني البنات. وهنايا الزوج الكريم الله يحفظه ويعطيه صحته جاب لنا اسكالوب، صنعته كي شغل crispy البنات، قليته لهم وقليت لهم البطاطا ودرت لهم المطلوع. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال، والى اللقاء فراشات.